بحيرة الرزازة عادت إلى استقطاب السائحين وقضاء العطلة. تبدأ العوائل بالتخييم حال وصولها، تجهز مواقد شوائل سمك، فيما تنظم الزوارق جولات داخل البحيرة إلى جانب الاستمتاع بالسباحة. زوار البحيرة تحدثوا عن قضاء أوقات جميلة، لكنهم افتقدوا الخدمات ووسائل الراحة المفترض وجودها في المقاصد السياحية. المنطقة طبعا منطقة كلش راقية، بس مع الأسف تفتقر الخدمات كلش كثيرة. والله العظيم إذا يعتنون بهاي المنطقة تصير أحلى من شرم الشيخ. ماكو لا كابينات، لا مثلا فد وسائل راحة يعني اللي يرتاح بها المواطن هو وعائلته، يعني أجواء كلش حلوة وحرامات احنا نفتقر هيك شيء. الرزازة لا تحتضن السياح فحسب، بل تسكنها عوائل تمتهن صيد أنواع السمك المختلفة من البحيرة فضلا عن الطيور رغم انخفاض منسوب المياه. والله الطيور خضيري وبربش وشوشم وحذاف ومصوى وبدريق اكو قسم نسميه. هسه خلص موسم الطير، ماكو طير. ردينا عليه الحريش والسمك، سمك شانق وخشنيه مزرده نسميها هاعني، ومن هذا الفليسي متوفر هوايه، بس مع الاسف احنا الرزازه ما بيها ماي. تحسين خدمات السياحة في الرزازة طرحته حكومة كربلاء فرصة أمام المستثمرين، بينما دعت الحكومة المركزية إلى إطلاق المياه في البحيرة. يجب أن تكون هناك إطلاقات مائية، وهذا يحتاج إلى جهد حكومة مركزية. أما الجهد الثاني أنه على الحكومة المحلية، وقد أعلنت للاستثمار إن شاء الله، إضافة إلى هناك اجتماع ثلاثي لثلاث محافظات اللي هي بغداد الحبانية وكربلاء الرزازة والنجف على بحر النجف، لتطوير الواقع السياحي لتلك المحافظات الثلاث. وبحسب مؤرخين فلا وجود لتاريخ محدد لتكوين بحيرة الرزازة، إلا أن باحثين يقولون إنها كانت جزءا من جنة عدن السامية المتكونة من بحيرة الحبانية وهور أبي دبس الذي يمثل جزءا من بحيرة الرزازة التي تعد واحدة من أوسع البحيرات في العالم. من كربلاء، حيدر الشلبي، UTV.